والحق عليا المكتوب وين proposaو لي باش نخدم مع جورج وسوف. انا عن بالي هذاك الانسان اللي قال لي le producteur، عن بالي راهي انا نخدم مع جورج c'est impossible. قال لي si ياسين، tu travailles avec جورج وسوف. قال لي جاي en France وحبينا نديروك انت يعني première partie معاه. الحمد لله ربي وفقني. c'était 2 jours، c'était le vendredi et le samedi. المأمورية كانت موفقة. يا ليلي يا ليلي يا با، بيحسدوني لما بضحك. أغنية اللي كانت الموال اللي.